هذه المرثية للأخ الحبيب طلال الغيثي، وهي رثاء بعد وفاة والدته المرحومة رحمة الله عليها وعساها بالجنة. قلنا كيف أمي يا طبيب، قال لي حظ أو نصيب، خلى القلب يلهب لهيب، في نيرانها يصطلي، ويا غبني عالمي غبون، ديما تتحرم ما تهون، والله ما خاطر في الذهول تتركنا وتتوكلي. ماتت روحي يا الغالية والدمعة معي شاهدة، تنزل واحدة واحدة في خدي وفي داخلي، ورحمة من صميم الكبان ما يحصى لها شي عداد، تسكب مثل شخب البراد من شعري ومن منهري. ماتت أمي الغالية ما صدقت والله العظيم، يا قهري ويا باطلي. يالله يا مان الملك لك يا رحمن، انا بسألك ترحم كل من عادلك، يا عالي ويا معتلي، يا من خلقت العافية راحت لك أمي الغالية، يا رحماني يا مرتجى يا والي على من ولي. يالله نطلب العافية منك والقلوب صافية، ما تخفى عليك خافية، تعلم بالذي داخلي. يا رحمن واحد أحد، يا معبود فرد صمد، لا والد ولا لك ولد، للناس اشماع كافلي. يا شمس الرفاق قربي، لا تغيبي ولا تغربي، من بعد الصلاة على النبي يرثى طلال بن الغيثي. هالهاجسنا والثمر في ليلة طلوع القمر، لما جاني أسوأ خبر مثل المر والحنظلي، بكتب مرثية عاجلة لأبو أركان بن الغيثي، ابن المرحومة الغالية شل القول يا مرسلي، كمل حبرها والمداد عم الحسن كل البلاد، عشعش بالحاشا والفؤاد، يا ويلي ويا ويللي. دنيا هدانية يا رجال ما خله بقلبي مجال، أصبحنا على كل حال واصبحنا بالموت أسولي. قلنا كيف أمي يا طبيب، قال لي حظي ولا نصيب، خلى القلب يلهب لهيب، في نيرانها يصطلي. ودعتك ربي يا السماء يمي ويا روحي وروح أبي، والعينين تمطر دماء لا مشرب ولا ماكلي. تبا يا ظروف الزمان راهنتي علي يا رهان، همش والتعب والهوان على ابو أركان الغيثي. يا غبني عالمي غبون، ديما تتحارم ما تهون، كم عانت من هم وتعب فيما قدر الله يكون. إلا والعلوم اقبلت في وسط الحاشا جلجلت، خلت دمعتي سيلت تشعل ناري في داخلي. أمي يا بذور الحنان يا جنة قلبي والأمان، موتك سبب لي الجنان لا يهمل ولا يمهلي، لكن القضاء والقدر في روح أمي يستقر، شله مثلي لمح البصر لا حولي ولا حول لي. ماتت أمي الغالية والدمعة معي شاهدة، تنزل مثل ما السايلة في خدي وفي داخلي. ماتت الأم والمعرفة والأخلاق والفلسفة، والتاريخ في ذكرها ماضيها ومستقبلي. يا حنين عالمي حنين ذي فاء راقتني بحين، ما صدقت والله العظيم، يا قهري ويا باطلي. وين أمي وكبدي يا مجيد، من روحي بهديها قصيد، نار الفرقة تحرق حريق في الداخل وفي الخارج، بايجلس عليك الأنين